فوائد وأضرار حمض الفوليك لغير الحامل. حمض الفوليك عبارة عن فيتامين، فالفيتامين أنا دايما بشبهه للستات بقولهم زي التفاحة زي البردقانة، في لها أضرار؟ أكيد ما لها أضرار. هلا طبعا الزيادة بأي شيء مضر، لكن بدك تاخذيها بكميات كبيرة جدا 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 حتى يصير عليك أضرار. فحمض الفوليك بشكل عام ليس له أي أضرار على السيدة غير الحامل. أنا دايما نصيحتي لأي وحدة، إذا أنت متزوجة يا إما بتكوني عم تاخذي مانع حمل أو بتاخذي فوليك أسيد، لأنه الفوليك أسيد إذا ما عم تاخذيه أثناء الإخصاب ممكن لا سمح الله يصير البيبي عنده تشوهات في الجهاز العصبي اللي هي بسموها نيورال تيوب ديفكت أو هيدروكيفالس، الرأس اللي مليان سوائل. هذا منتشر، 1 بالألف من الأجنة عنده هاي المشكلة، ولقينا إنه نقص الفوليك أسيد عند الأم هو من الأسباب اللي بتؤدي لهاي المشكلة. منشان هيك مهم جدا يا ستي إذا أنت متزوجة وما عم تستعملي مانع حمل انك تكوني تاخذي الفوليك اسيد. عادة الجرعة بسيطة جدا، 400 مايكروغرام باليوم بتكفيكي. خذي هاي الجرعة بغض النظر إذا بدك تحملي أو ما بدك تحملي، إذا ما عم تستعملي مانع حمل لازم تكوني تاخذيها. هلا إذا لا سمح الله عندك مشاكل زي الصرع وعم تاخذي أدوية للصرع، أو كان عندك جنين مصاب قبل هالمرة، أو عندك سكري، بنعطيكي عادة جرعة أكبر من ال 400 مايكروغرام، ممكن نعطيكي 1 ملغرام وحتى 5 ملغرام إذا كان لا سمح الله عندك ابن مصاب قبل هالمرة أو بتاخذي أدوية مضادة للصرع. فبشكل عام ما في أضرار للفوليك أسيد، خذوه واطمنوا. نتمنى لكم دائما السلامة.